السلام عليكم. في الدرس التاسع ديال Adobe Photoshop، الدرس اللي كنا كملنا فيه الفلترات من بعد ما شفنا الحصة اللي فاتت فلتر ديال vanishing point. في الحصة شفنا ال camera raw filter وال liquify filter. ال camera raw filter شنو قلنا عليه؟ اولا هو واحد الفلتر اللي كيستخدموه الناس ديال الفوتوغرافي. مثلا ملي كتكون خدام في الفوتوغرافي، كتكون عندك الكاميرا كيكون فيها مجموعة من الاعدادات باش كتصور، كاعدادات باش كتصور. مور ما صورتي، الا بغيتي تبدلهم، تقدر تجيب التصويره ديالك ال Photoshop وغادي تدخلها لهنايا وتمشي لهاد filter و camera raw filter، وغادي تدخل، غادي تلقى جميع الاعدادات ديال اللي تقدر تعوضهم في الكاميرا تلقاهم هنايا. هاد ال camera raw filter قلنا معاياش كتخدم؟ الاغلبية كتخدم مع واحد النوع ديال ال file سميتو ال RAW. ال RAW هو ال file اللي كيجي مور ما صورت في شي كاميرا، مور ما جبت التصويره من الكاميرا ديالي كتجي لواحد النوع سميتو ال RAW. الانواع ديال التصاور العاديين اللي هما JPG file ولا ال PNG. ملي كيكون JPG ولا PNG راه كيقرا لي ال PC ديالي لانه تصويره. الا كان شي حاجة اخرى PDF راه كيقرا على PDF. وكاينين بزاف ديال الحاجات اخرين، مثلا الا كان Photoshop document غادي يقرا لي شكل Photoshop document. كل نوع ديال التصويره. دابا ملي كندخل هنا Adobe Photoshop ما يخرج لي شي، مثلا ما تمشيش تفتح لي في البلاصة ديال التصاور، تفتح لي في Photoshop. وهادي فينا نفتحها في البلاصة ديال التصاور. قلنا هنايا كاين JPG وال PNG التصاور، وكاين واحد التصاور اخر اللي هو ال RAW. ال RAW كيجي كبير شويش على JPG وال PNG. JPG وال PNG الفرق ديالهم هو انهم كيجيو مضغوطين. شتي ال size ديالهم ولا شفنا الحجم ديالهم كتلقاهم دائما ستيد. لقيتي مثلا في شي تصويره ان الحجم ديالها مثلا JPG انها مضغوطه مثلا 3.6، عرف راه تصويره high quality، طالعه في ال qualité ديالها. شتي التصويره طالعه في ال qualité ديالها غير ولكن 3 ميغا. ولكن اللي جينا ال RAW، مثلا هذه التصويره ديال ال RAW اللي جينا لاحظنا، شتي شحال فيها ديال ال size؟ فيها 48 ميجا. وزائد ملي كندخل التصاور ديال ال RAW ديالي ال Photoshop، مثلا بركت هنايا، غيتفتح لي نيشان ال camera raw filter، نيشان يدخل لي ال camera raw filter. لو لاحظتي معايا هاد ال RAW files شنو كيكونوا؟ كتكون فيهم ال qualité طالعه وكيكون الحجم ديالهم كبير. مثلا لا زوميت على جوج الناس هادو، شي واخا كنزومي اما باقي كيبانوا لي مزيان، واخا شتي شحال بعادين هما. لا زوميت مثلا هنايا، شما كيبانوا لي الحجار، كيبانوا لي الشجاري. ال RAW files ديما كيجيو كبارين، كيكونوا طالعين في ال pixels، طالعين في الحجم، كيكونوا متصورين بكاميرات احترافية بزاف. هنا كنقدر نبدل لهم الاعدادات ديالهم. هذا هو الفلتر ديالي، تقدر تبدل هنايا على حسب شنو بغيتي. تقدر تعدل ال camera raw filter ماشي غير مع ال RAW files، تقدر تعدل حتى مع ال JPG. مثلا ها هو عندي تصويره ال JPG، نقدر نعدل، مثلا نعدل filter، camera raw filter، ونتحكم الاعدادات ديالها. مثلا الاعدادات في ال camera raw filter كتكون عندي محدودة مقارنة بال JPG مع ال RAW، ولكن كنقدر نعدل فيها حتى هي بزاف ديال الحالات. كنا شفنا هاد الخيارات في الدرس ديالنا. مثلا ال light كنقدروا نتحكموا بال exposure ديالنا اللي هو اللمعان، ال contrast كنتحكموا في الوضوح ديال الظلال، الحدة ديال الظلال ولا لا. نقدر نهبط هنايا باش تبان الحدة ديال الظلال ديالي. ال highlights اللي هما ديك الظلال البويض، ال shadows الظلال العاديين كحل، ال whites اي حاجة بيضة كنقدر نزيد لها في اللمعان ديالها النقص، ال blacks اي حاجة كحلة كنقدر نزيد لها في القتوميه ديالها ولا النقص. هذه هي ال light. هنايا كيكون مجموعة ديال الاعدادات ديالي، قلت لك كيكونوا محدودين الا كانت عندي تصويره JPG، ولكن الا كانت ال RAW راه كنا كما قلنا قبيلة راه كيطلعوا لي بزاف ديال الخيارات. ال color هنا كنقدر نبدل ال température ديال التصويره اللي هي الحرارة ديال التصويره، واش تكون حارة يعني مايلة للصفار وال orangé، ولا باردة مايلة للزرق. كنقدر نتحكم في الحرارة ديالها. tint فحال ال fumé مثلا كيكون عندي في الطوموبيل، كيكون ال fumé مثلا كيكون مايل للخضر ولا ال fumé مايل للكحل ولا ديك الموفي الا كان كيبان لكم مزيان. ال tint ديالها كنقدر نبدلو. ال vibrance اللي تقدر تقول هو التشبع اللوني، واش تكون شابع الوان ولا ناقصه. saturation حتى هي كنقدر مثلا نقص التشبع اللوني مثلا ديالي الابيض وكحل، ولا نخلي الالوان يبوبي ولا يبانو بزاف ولا يلمعو بزاف. ال effect كنقدر مثلا نزيد في ال texture ديال التصويره ديالي، مثلا زوميت هنايا نقدر نزيد في الحدة ديال التصويره ونقدر نقص. لاحظنا الفرق. ال clarity اللي هي الوضوح ديال التصويره. هادو الاغلبية كنستعملوهم اما باش كيستعملوهم ديك ال mode باش كينقصوا ال détail من الوجه ديالهم، باش ما كيبانوش ديك الحفار اللي في الوجه، ولا ما كيبانوش ديك les traces اللي في الوجه، ولا كنزيد بهم ال qualité ديال التصويره. مثلا كطلع ال clarity باش كتشوف مثلا كانت عندك شي تصويره ناقصه في الوضوح ديالها كتزيدو. dehaze تا هو نفس ال concept. وال vignette هي ديك الحواف اما بالبيض اما بالكحل، بحال ديك كيكونوا ديك التصاور قدامي كتقدر تعدلهم. ال grain شنو هو؟ هو فحال واحد ديك الحبيبات ديال الرمل كنقدروا نعدلو بهم هادو effets. لاحظتوا معايا هما ال grain هو هذا، زيد باش يبان، كيبان لي اغلبي مع الظلال ولا مع اللون كحل كيبان لي مزيان. لاحظنا هذا هو ال grain ديالي، حتى هي كتقدر تزيد لي في ال détail. هاد ال curve قلنا من اكثر الحاجات اللي كنستخدموها، شخصيا كنستخدمها بزاف. هنا فاش كتحكم اللي بانت لكم هاد la barre هنايا لتحت كنتحكم في اللون كحل، في الوسط كنتحكم في الظلال، والفوقي كنتحكم في اللون ابيض. قلنا ملي يكون ديما كنعدلها نحاول نعدل نقطة في التحت، نقطة في الوسط، ونقطة على برا، باش الا عدلت هيدا ملي نبغي مثلا نتحكم باللون ابيض لهنايا ما غاديش يهود لي كامل، شي هو هود لي هاد الخط لهنايا، هود لي الكحل. ولكن الا عدلت انني عدلت ثلاثة ديال النقط اش يتحرك لي دابا غير هاد المستقيم هذا اللي ما بين هاد النقطة وما بين هاد النقطة، شي كنقدر دابا نتحكم احسن. دابا ندوزو لل color mixer. ال color mixer شنو كيعدل؟ اللي كيتحكم لي بالالوان. مثلا نقدر نتحكم بال reds ديال التصويره، اي حاجة بالحمار اللي بانت لكم هو الحمار هنايا، اي حاجة فيها الحمار كنقدر نبدل درجه الحمار ديالها، نرجعها من اورونجيه حتى الغوزيه. كاين واحد الحاجة عاوتاني مزيونه في هاد ال color mixer، هي انني نقدر نمشي لل point color اللي هي فحال ال drop tool، هي ال drop tool ديالي، كنختار مثلا اللون اللي بغيت، ها هو كيحطوا لي هنايا. دابا ديك اللون هو اللي نقدر نتحكم فيه بوحدو، شتي انا نقدر دابا نبدل اللون ديال العينين ديال هاد القط هذا. كنتحكم هاد ال color mixer كتحكم لي في ثلاثة الحاجات اللي هي ال hue، اللي هو اللون ديالي، hue reds orange yellow green، هاد الالوان. saturation هو التشبع اللوني ديال اللون، واش يكون بيض وكحل قاتم، باش يكون التشبع اللوني ديالو هابط، ولا يكون طالع، يكون حمر لامع بزاف، ماشي لامع ولكن متشبع بزاف. luminance هي اللمعان، هنا كنتحكم في اللمعان ديال التصويره ديالي، واش تكون كحلة، واش تكون مايل كحل، حمار مايل كحل، ولا حمار مايل ابيض. كل ما زيد كل ما كيزيد اللمعان، كل ما كينقص. قلنا في هاد ال point color كنقدر نتحكم بحاجة اللي سيليكتيتي انا، مثلا سيليكتيت هنايا كنقدر نبدل له اللون ديالو، يعني كنقدر نبدل له ال saturation ديالو، بانت له شي بحال كيمشي له اللون، هنا بحال كيتزاد له اللون بزاف. luminance عاوتاني اللمعان، شفنا مزيان. هنايا ال color grading، ال color grading فاش كينفعني؟ مثلا كنا قلنا ملي شفنا ديك التصويره ديال، كنا شفنا ديك البرغ، كنا شفنا هذا، نعدل okay، كنا شفنا هذا، هذا قلنا مور ما عدلنا له ال blend mode، واخا هيداك باين لي ديك اللون ديال البحر ما باينش مزيان مع اللون ديال السما. قلنا باش نعوض هاد الالوان هادو كنمشيو ديك ال color grading، هي فين كتنفعني هاد ال color grading اللي كنا كنشوفو عاد دابا. camera filter، ال color grading كيحاول ينسق لي الالوان في التصويره ديالي كاملة. مثلا عدلت الزرق يحاول يرجع لي زرقاء من جميع النواحي، نقدر هنا نزيد مثلا في ال opacity ديالو ولا نقص ال opacity ديالو. عاوتاني نفس الحاجة ال shadows، ال shadows واش زرق اللون ديالهم كنقدر نتحكم في اللون ديالهم. عاوتاني ال highlights اللي هما الظلال البويض نقدر نتحكم حتى هو في اللون ديالهم. هنا كتحكم في ال blending، الدمج ديال الالوان واش نقصو ولا نزيدو على حسب انا شنو بغيت. هنايا ال detail، ال detail فحال ديك ال texture اللي كنا شفنا ملي كنطلع مثلا كتكون عندي شي تصويره مثلا ال qualité ديالها ناقصه كنقدر نطلع باش كتزيد لي ال qualité ديالها. ال noise reduction نفس الحاجة كنقدر نقص ديك ال noise، color noise سوا فحالو. هادو ما بانوليش مزيان، تقدر يبانو لي مع شي تصويره احسن بحال هادي واقيلا. camera filter، details، شي كل ما كنطلع ال sharpening كل ما كتطلع ديك الحدة ديال التصويره والحده ديال ال détail ديالي. noise reduction عرفتي شنو كيعدل لي؟ نفس الحاجة ديال قبيلتي اللي هضرنا عليها في ال clarity، بحال اللي كينقص لي، كيحيد لي ديك les traces وداكشي، كينقص لي ال détail. color noise reduction نفس الحاجة ولكن كتعدل لي ال color. احنا شفنا، نرجعو للتصويره ديالي. لاحظتي معايا ملي كنعدل ال camera raw filter ما كنقدرش نعدل التعديلات. دابا عدلت صافي، راه ما نقدرش نعاود نعدلها. يعني انا مشيت كنعدل دابا التعديل على فوق من ديك التعديل اللي عدلت. يعني الا بركت على OK قبل ما نسالي هنايا، راه صافي راه مشات لي. ال optics قلنا شنو كتعدل؟ كتقدر مثلا ملي كيعدلوا ديك الناس الكاميرا، كيعدلوا واحد ال lens كيصور واحد التصويره مزوميه، كتصور مثلا كيبدا من الوجه، كيبان لك مثلا من اخر كبير ولا شي حاجة بحال. تقدر تعدلها هنايا، ما نصحكمش تعدلوها هنايا، ولكن ثاني كتنفع. مثلا ال lens كيبعد وال lens كيزيد كيقرب. نرجعو zéro. ال vignette نفس الحاجة ديال قبيلات، كتقدر تزيد تنقص وتطلع. انا الا لاحظتو بزاف الحاجات كيتعاودوا، واخا نفس الحاجة ولكن كيكون عندهم واحد الاختلافات بسيطه. صافي، هادشي اللي عندنا في ال camera raw filter. كنعدل OK. قلنا ما نقدرش نعاود نعدل فيه. الا بغيت نعاود نعدل فيه خاصني نرجعو convert to smart filter، خاصني نعدل control Z، control Z باش نرجع كما كانت. نعدل filter، convert to smart filter، كترجع لي التصويره ديالي بحال رجعت smart object. هذه واحد من الاستعمالات اخرين ديال smart object. نقدر نرجعو دابا ملي نعدل camera raw filter، شي مثلا نعدل اي تعديل كما كان، مثلا نرجع monochrome، نعدل OK. دابا هو كيبان لي smart filter ديالي هنا، وكتبان لي واحد ال masque. هاد ال masque دابا كلشي بياض، يعني كلشي كيبان. لا بغيت نحيد من اللون بكحل، نقدر مثلا نحيد هنايا. نقدر مثلا نعدل بحال هيدا. انا رجعت له عينو خضر، ولكن باقي عندي ال monochrome في التصويره ديالي كامله. وال smart filter، لا بغيت عاوتاني نعدل على ديك ال camera raw filter، كنبرك هنا جوج مرات. شي ملي كنرجعو smart filter كنقدر نعوضو ونصغرو كيما بغيت. مثلا نحيد monochrome، نرجعو color، نرجعو مثلا بحال هيدا. شا خلى لي نفس الحاجه، عدل لي التعديل، ولكن خلى لي ديك البلاصة في حيدت ال masque ديالي. control Z. هادشي اللي كنا شفنا في ال camera raw filter. قلنا ملي كنعدلها مع raw files كيكونوا كثر. شنو شفنا يا اخر؟ شفنا liquify. liquify كنا شفناها عاوتاني مع الصورة هادي. قلنا هاد liquify من الادوات اللي مشهورين في فوتوشوب، والناس اللي كيتخيلوا فوتوشوب كيتخيلوا نيشان الاداة ديال liquify. هاد liquify شنو كتعدل؟ ملي كنعدل liquify كنقدر نزيدو نقص، نعدل distort الاشكال ديالي. هي احسن تعدلو sélection من الاول، ولكن هنايا حيت دابا غادي نوريو وصافي. ملي كتعدلو sélection كتقدروا مثلا تعدلو مزيان بلا ما مثلا تعدل هاد اليد هادي تكبرها، لما يوقع لك ديك المشكل ديال ان ديك اليد ديال اخرى تبقى تعيقك. ولكن الا عدلتي هنا شنو كنقدر مثلا نكبر الحجم ديال اليدو، نقدر نكبر الحجم ديال بزاف ديال الحاجات في هاد liquify tool. هاد liquify tool عاوتاني فاش كنستخدمها؟ مثلا في الوجه، يكون عندي شي وجه هي ك détecte لي الوجه ديالي. filter، liquify. ملي كيكون عندي الوجه مثلا كندخل هاد البلاصة ديال الوجه، ال face tool. هنا كتلقى الادوات ديال ال face tool. هنا كتقدر تحكم مثلا بال eyes العينين، nose مناخر، mouth اللي هو الفم، face shape اللي هو الشكل ديال الجسم. كل ما قربتي شي حاجة تقدر تعاوطو هنايا من التصويره نيت. تقدر مثلا تصغر في الشكل ديال العينين، تقدر تصغر في الشكل ديال ال jaw ديالك، تقدر تصغر في الشكل ديال الراس واش thick ولا thin على حسب نتينا شنو بغيتي. كتقدر تصغر مثلا الجبهة ديالو، ال forehead، تصغر المناخر، تطلعو، تكبرو، تصغرو. تقدر تعدلو بوتوكس، تقدر تبدلو الشكل ديال الوجه، مثلا تزيد تقارب شوية هنايا، تقارب العينين شوية، تزيد تقارب العينين شوية، تزيد تعدل بوتوكس. تقدر ترجعو كيبتسم ولا حزين على حسب نتينا شنو بغيتي. وصافي، هادشي اللي كنعدلو في liquify tool. هادي هي من اشهر وحدين اللي كنستخدموها بزاف. انا شخصيا ما كنستخدمهاش بزاف، ولكن الناس اللي كيقلبوا على فوتوشوب وكيقلبوا على هادشي هما اللي كيعجبهم هادشي. الناس اللي كيقلبوا باغيين فوتوشوب اغلبية كيتخيلوا هادشي ملي كيتخيلوا فوتوشوب. وهادو نفس الحاجات مثلا كيعدلوا مثلا فحال قبيلات هنا كتقدر تصغر لي الحاجات في عوض ما تكبروا كنقدر نصغروا. الادوات هنا مختلف الادوات كيعدلوا بزاف ديال الحاجات، ولكن في نفس الثيم اللي هو كبر وصغر. OK صافي، هادشي كنا شفنا في هاد الحصه. نتلاقاو في الحصة الماجيه ان شاء الله.